السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير على خير وصحة جيدة يا ربي. فيديو جديد مع اختكم فاتحة. خوتي العزاز، تبارك الله اليوم على حرارة، ما نعاودش لكم اخوتي. اليوم اخوتي حنا جينا للسوق الاسبوعي، عرفتي شحال ما بقيت جيت ليه، واليوم اخوتي جينا نتقداو منه. قال لك ميلود نمشيو ندورو شوية ونتقداو منه. وانا اخوتي راه عرفتي راه الحرارة ما نعاودش لكم، الموت عرفتي الصهد بزاف. شوفوا اختكم كاسكيطه امينه. اخوتي غنمشيو اخوتي ندورو، وداكشي اللي ان شاء الله اللي درناه غنشاركو معكم. غنمشيو نتقداو شوية الخضرة، غنطلعو غير من هنايا غندورو المهم غير واحد شوية هنايا ونهبطو اخوتي نتقداو شوية الخضرة هي اللي خاصانا، وغادي نخرجوا اخوتي وغنشاركو معكم اي حاجة. هضر معاهم امينه. دايرين الخوت لاباس عليكم، شي بخير خوتي. اللي شاف هاد الفيديو بارطاجي، الله يحفظكم الله يسهل عليكم. عرفتي هاد البلاصة شحال ما بقينا هنا البلاصة البلاصة كنا الجامع وحيدو. هذا اللي كاين اخوتي، راه حنا غنمشيو نطلعو ندورو واحد شوية الفوق. ومالك اخوتي راه ما جناش. واحد الدويره خفيفة اصلا، جيت غير على قبل الخضرة اخوتي، نتقدى غير الخضيره اللي خاصاني، حيت اكثرية ما بقيتش جيت. عرفتي شحال ما بقيت جيت تقريبا. هاد الحيط كان حيط وحيدوه هنايا، كان ايه كان الجامع هنا وحيدوه. دايروا البلاصة ما بغيت يديروا فيها شي حاجة. واللي شاف اخوتي بارطاجي، الله يسهل عليكم، وما تنسوناش من اللايكات باش ديما يوصلكم جديد. خرج من هنا عندي. اش كدير؟ حارة حراقيه. شوف هنا ديك القصة جاية ملي كنقول لك شربتي ام تقاولبت. بلاتي نرد لي هادي نمشي. انا بغيت دوك. يلا نوض نوض. وي عرفتي السوق اليوم راه لا اله الا الله. كما كتشوفوا اخوتي راني تقدينا وسالينا وجينا. شنقول لكم ليلى لا عرفتي راه الشمس ما نقولش لكم تبارك الله على حرارة الصاد. مالك اللي ما خديناش لها كوجا كامل ونزيدو حتى الحانوت اللي لقيت شي حانوت ناخذ منها كوجا كنت زازها صافي خصكم سهلات. المهم كما كتشوفوا اخوتي العزاز راني جيت من السوق. كما كتشوفوا غنشارك معكم الخضيره ديالي اللي جبتها اخوتي المتتبعين. كنتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، بارطاجوا الله يسهل عليكم، ما تنساوش تضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا. الله يجازيكم بالخير، وشكرا للاخوان اللي كيدخلوا عندنا، شكرا للناس الجداد، الله يكبر بكم، جزاكم الله خيرا والله يجعل لكم في ميزان حسناتكم. كنتمنى من الله اخوتي تبارطاجوا فيديوهاتنا، الله يعمر ربي يسهل عليكم. اي حاجة اخوتي الا وصلنا لها راه غنوصلوا لها بالفضل ديالكم، الله يكبر بكم اخوتي. كما كتشوفوا اخوتي ها انتم جبت قرعه ديال اوني، وجبت اتاي معايا حتى هو من السوق خاصني، وجبت اخوتي القليه للدراري، شوية ديال طيب وهاري اخوتي حتى هو جبتو معايا. عرفتي اليوم طيب وهاري مع الصهد ونشف طيب وهاري مع الصهد مع الحال سخون. ها هو. وجبت الملاك المصاصه عطيتها لها، غير جيت اخوتي عطيتها لها حيت مالك كتعجبها كوجاك، غير جيت عطيتها لها. شوية ديال الربيع والنعناع اخوتي العزاز، خديت شوية العنب للدراري. عرفتي داكشي الله اش نقول لكم والله العظيم. عرفتي اليوم تشنشيط الخضرة، الدجاج حتى هو اليوم غالي، كان داير غير 260 اليوم داير 310 320 باش جبناه. والملحه اخوتي اللي عليها الاعتماد كامل. المهم اخوتي الملحة زدتها حتى هي حيت ما عنديش في الدار، وخديت هاد الحلوة للدراري كتعجبهم. المهم هذه قراص حاجاتني ومع الحال سخون. إيه. هاد الحلوة خوتي ديال السوق راها معروفة، هاد الحلوة اللي ما جابش هاد الحلوة. المهم اخوتي جبت القرعة جبتها على جوج المرات، جبت هذه هي الاولى تقديتها وعجبتني ثاني هذه. خصكم راه كتموت على كسكسه. خيزه خوتي 120 باش خديتو. المهم خضرة حيت باقا عندي انا الخضرة، داكشي الاخر باقا عندي. جبت مطيشه خوتي حتى هي رخيصة شوية اليوم، دايرة غير 2 دراهم مطيشه، ماشي بحال الخضرة الاخرى. خديت اخوتي 2 كيلو البصله، البصله دايرة 100 ريال 90 اللي دايرة. خديت 2 كيلو. خديت اخوتي 2 كيلو ونص تقريبا ديال البطاطا ما بين الحلوة والاخرى، هي دايرة 120 ريال دايرة البطاطا اليوم في السوق. عرفتي راه غالية. وجبت اخوتي غير اللبس، باقي عندي السلاوي الدنجال كلشي باقي عندي في الثلاجة. وهادي الشوه حتى هي خديتها على حساب كسكسو. وهذا ما كان اخوتي، هذا هو الفيديو ديالنا، شاركنا معكم السوق ديالنا اخوتي، حيت اكثرية ما كنمشيش لهاد السوق بزاف، كنتقدى غير في العشية ملي تيبرد الحال كنتقدى على حساب الشمس، كضرني اخوتي في راسي ما كنقدرش نخرج للشمس بزاف. وكنتمنى من الله تبارطاجوا، وشكرا لكم بزاف، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. بسلامه عليكم. ديروا لي بسلامه ملاك، قولوا بسلامه عليكم. شوفوا ملاك جيت لقيتها مصيفه. الله على بنتي.